السلام عليكم ومرحبا بكم. وصفة اليوم البنية بذوق الشوكولا، ذوق روعة. عملتهم بدون قلي في الفرن، لكن اللي يحب يعملهم مقليين فعوض اللي يدخلهم للفرن يقليهم عادي. خليكم تشوفوا الفيديو، فرجة ممتعة ان شاء الله. في الاول عملت الحليب يدفى، خليته يدفى غير شويه. كي تحيو صبعكم فيه ما يحرقكمش الحليب باش ما تحبسوش التفاعل تاع الخميره. مع كأسين تاع الحليب نضيف ملعقه خميره فوريه وملعقه صغيره السكر دوك نعاود نزيد، هذا غير للتفاعل في الاول. نخليهم يتفاعلوا 5 دقائق ونضيف علبه من الياغورت ناتور او ياغورت بذوق الفاني. نضيف كذلك حبه بيض وكأس من السكر. انا عملت كأس من السكر لاننا دوك نضيفوا الكاكاو باش ما يجيناش الكاطومر. ربع كأس من الزيت وملعقه كبيره من الفاني واربع ملاعق من الكاكاو وملعقه صغيره من الملح. نخليهم هيدا شويه يتخلطوا ونبدا نضيف في الفارينه. نضيفوها تدريجيا. انا عملت في الاول 5 كؤوس من الفارينه ونخليهم ينعجنوا. زدت كذلك ظرف خميره كيميائيه تلعب دور محسن غذائي. خليهم الان هيدا ينعجنوا مليح، وانا اللي نضيف في الفارينه تدريجيا. تخلي حوالي 7 كؤوس من الفارينه. كل فارينه وكيفاش، كاين الفارينه اللي تشرب، كاين لا ممكن تدخل لكم 6.5، ممكن تدخل لكم كذلك 7.5 من الفارينه. انا اللي نضيف هيدا تدريجيا حتى اللي تلتم العجينه ضروري تكون تتلاصق شويه في اليد، تكون طريه لكن ماشي كامل هيدا خفيفه كما راكم تشوفوا. هنا مازال يخصها، نعاود نزيد بشويه هاد الكميه تعطينا بزياده. ممكن تقسموا كامل المقادير على 2 باش تعطيكم كميه صغيره، ما عدا حبه البيض اللي عملوها كومبلي، او كذلك الا حبيتوا تزيدوا تنقصوا اكثر عملوا كاس يكون صغير. الان العجينه من بعد ما تمت عملتها في اناء اخر مدهون بالزيت وغطيتها ونخليها تختمر حتى يتضاعف الحجم تاعها. غطيوها مليح. هيدا بعد ما اختمرت نرش مكان العمل بالفارينه ونهبطها هيدا ونبدا نورق فيها. رشوا مليح بالفارينه باش ما تبداش تلصق في يديكم وفي الحلال. نحلها كامل هكذا ونتاكد توجور من التحت. الا ما كانتش كاينه الفارينه نعاود نزيد نرش الفارينه باش هيدا كي نجي نطبع ما يسقوليش الحبات، وكي نجي نحيهم يعواجوا. طبعتهم كامل هكذا بشكل دائري، ونجيب غير لادوي تاع الكريم ونحي بها هكذا في الوسط. العجينه اللي تبقات لي نلمها ونغطيها غير بينما نحط هاد الحبات في الصينيه باش هيدا تسهل عليا بسرعه. نعاود نحلها من بعد كي تريح شويه، تريح حوالي 2 إلى 5 دقائق على الاكثر. نحط هاد الحبات في الصينيه ونغطيهم ونخليهم يختمروا. من بعد ما يختمروا نعمل الفرن يسخن، يختمروا حوالي ربع ساعه ونعمل الفرن يسخن وندخلهم الفرن يكون ساخن. انا حمرت لهم حتى شويه وجههم من الفوق، طيبتهم من التحت وهاد حمرت لهم وجههم شويه من الفوق. عملت الشوكولا الذوب. الشوكولا زدت معاها هكذا شويه تاع الحليب، حوالي 2 ملعقة من الحليب مع 100 غرام من الشوكولا ونخلطها. في الاول تشوفوها فسدت، تبان لكم فسدت، لكن غير زيدوا حركوا. الا شفتوها يبست بزاف عاودوا زيدوا ملعقه من الحليب، ملعقه صغيره من الحليب حتى تولي هكذا ليس. غير بشويه زيدوا الحليب حتى تولي هكذا. لكن الشوكولا البيضاء ما تزيدوا معها والو، قطعوها الى قطع صغيره وعملوها على حمام مائي. غير يبدا يغلي الماء طفيو النار، حركوها حتى تولي رطبه وزينوا بها هيدا. عملوا خطوط. عملت كذلك حبيبات شوكولا، فيرميسيل. تزيين يبقى على حسب كل واحد واش عنده متوفر في البيت. بالنسبه للعجينه ماشي شرط تعجنوها بالبيض، عجنوها بيديكم، تبعوا فقط المراحل. هي سهله، ما تدلكوهاش بزاف، غير تلتم العجينه غطيوها وخليوها تختمر حتى يضاعف الحجم تاعها وكملوا باقي المراحل. هذه هي كانت وصفة اليوم. يجيو احسن من اللي مقليين، ما يجيوش مشربين الزيت، يجيو خفاف ريشه خفاف كي القطن. نتمنى تجربوهم. اذا عجبتكم الوصفه اعملوا لايك واشتراك، فعلوا الجرس اللي بجانب اشتراك ليصلكم كل جديد. الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.